سمارة سمارة، شو رأيك بتصريح ال Lady Kate؟ Salut Lady Kate, bonsoir. سالويات حياتي، الحمد لله على السلامة. قالوا لي عندك cancer؟ لك يا كيك تعي لقلك لهون، هيدا عمك بيحكي كثير، هيدا الملك تشرشر ابن المفطوسة الزبابة، ام زبابة، شو اسمها الزباب، هيدا كمان صار معه بروستاد، هلا ما بقى حتشوفوه. هيدي كذبة يا كات، انت مين ضغط عليكي تقولي انه انت مريضة cancer؟ Lady ديانا قبل هلا قالوا مريضة وزحط الفرين فيها ولهلا ما بينت. ليكي يا كات، اذا انت كنتي خايفة قولي لي انك انت مدعومة من كيداهم، بلا هالحركات يا كات. Lady كات انا بحبك كثير، واذا بيطلع هيدا الخبر كذبة وبدك تروحي تسلمي على Lady ديانا، بدي اقلها عن سلسفيلو لابنها للملكة اليزابيث. شو ابو بروستاد مطول بهالحركات؟ سلامة ال Lady كات، هيدي اكاذيب كلها ما بتمرق على كيداهم.